هاي وين سمسم؟ يلا هسه تبدا المدرسة. هاي شنو هاي الساعة نايمة هاي؟ يابا سمسم، دا تسمعيني؟ يلا قومي قومي سمسم سمسم. خلاص ماما، خليني انام. مو هسه 5 دقايق، بس 5 دقايق. قومي سمسم، هسه مو وقتك. 5 دقايق شنو؟ انت تظلين ساعة تقولين 5 دقايق وتظلين ساعة. قومي يلا. يلا ماما، يلا روحي انتي، يلا هسه اني البس. يلا روحي ماما. اني هسه اعرف شلون اقعدك من النوم، هسه تشوفين شلون. بعد 10 دقايق وسمسم لهسه نايمة. سمسم، اني دحذرك، اذا ما تقومين راح اتصرف. سمسم سمسم سمسم، خلاص حذرتك وانتي ما سمعتي ولا رديتي. راح اتصرف، اني راح اتصرف، وهسه تشوفين يا سمسم شلون تقعدين من النوم. شبيك فروحة؟ شبيك؟ شنو هاد؟ حدا هيجي قاعد حدا؟ ليش هيجي يسوين؟ يا بعد قلبي، مشان تقعدين. انا ما اريد يروح علي ولا دقيقة من الحصة. يلا قومي تجهزي، يلا ولا تتأخرين. يلا، شنو هاد؟ دائما تتأخرين وتأخريني والمعلمة تظل تصيح علي. يلا قومي. أني هسه حيل فرحانة، فرحانة حيل حيل. لا، هسه أبد مو فرحانة. هاي سمسم مو متعلمة، هسه مو متعلمة تجين بوقت. هاي شنو يعني تريدي شو أسوي؟ أري شنو هاد سمسم؟ كل يوم كل يوم تتأخرين؟ أوديش للمديرة ها إذا تأخرتي مرة ثانية. sorry teacher، خلاص ما اعيدها. يلا فدوى لقلبك، حبك teacher تي، bye. يلا بدي اروح اقعد على الصف. يلا خلينا نكمل. هاي وين الواجب سمسم؟ يلا أريد الواجب هسه. الواجب اصلا الواجب اصلا الواجب ظل دقيقة. يلا طيرنا الجرس. الواجب يا teacher، الواجب. هسه شلون اريد اشتري انا؟ هسه شلون؟ كبير كبير، خلاص ما راح اشتري هسه. هسه شو اسوي؟ okay، خليني اتحول آلات.